السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الحجر: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. توضيح بسيط فقط لإخواننا في البلدان الشرقية، لأننا في المغرب نقرأ بمصحف ورش ولا نقف عند الآية الأولى، نقف عند معايش وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش. هذا توضيح بسيط فقط. فيخبرنا الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء، ويبين لنا كذلك في هذه الآيات أن هذا الكون مخلوق بتدقيق وبميزان، وأن هناك نواميس كونية، هناك قوانين كونية يجب أن تحترم. فإذا اختل الميزان وإذا لم تحترم هذه النواميس الكونية فتظهر كوارث، تكون هناك كوارث، والذي يجني ثمار هذه الكوارث هو الإنسان. وتلاحظون الآن مع كثرة الأمراض، السرطانات وأمراض مناعية ذاتية وتراجع في قوة الإنسان، تأخر الحمل عند النساء، خلل هرموني، يعني حساسية، ربو، أمراض القلب والشرايين، ارتفاع الضغط، السكري، تشوه خلقي عند الأطفال، كذلك بعض الأشياء، بعض الأمراض التي بدأت تظهر مثل التوحد. يعني وستزداد هذه الأشياء كلما اختل الميزان، وكلما طبعا خالفنا هذه النواميس الكونية فتكون هناك كوارث. فيقول الله سبحانه وتعالى في الآية الأولى: وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. الإخوان الذين درسوا علوم القرآن، هنا قرآن عام لأن فيه من كل وفيه شيء، فهنا قرآن عام لأن جميع الأشياء التي تخرج من الأرض، وليس نبات، هنا لم يستعمل لفظ نبات، وأنبتنا فيها من كل شيء موزون، فجميع الأشياء التي تخرج من الأرض، التي تنبت، التي تخرج من التراب، فهي تنبت بوقت. الميزان هنا يعني الميزان الوقتي، الميزان الوقتي، جميع الأشياء لها وقت. هذه الأشياء التي تنبت لها وقت، فالخضر لها وقت والفواكه لها وقت، وقت دقيق، وليس هذا الكون مخلوق بتدقيق وبميزان وبأشياء محكمة. فإذا هذه الأشياء خرجت عن وقتها، مثل استعمال الدور الزجاجية وكذلك التغيير الوراثي، فهنا الميزان يختل، ثم النواميس الكونية لم تحترم. لماذا؟ لأن هذه الأشياء خلقها الله سبحانه وتعالى في وقتها لكي تنفع الجسم. فهناك مواد تخرج في فصل الشتاء تسخن الجسم، وهناك مواد تخرج في فصل الصيف تنعش الجسم. لماذا؟ لأن فالإنسان يتعرض للبرد الشديد، للبرد القارس، انخفاض الحرارة وهو ما نعيشه الآن، وكذلك يتعرض لحرارة مفرطة، فصل الصيف تكون حرارة مرتفعة، فهو يحتاج مواد غذائية تسخنه في فصل الشتاء، ويحتاج مواد غذائية تنعشه في فصل الصيف. هذا هو الميزان. فلاحظوا هذه الفواكه الآن بدأ الإنسان يخزنها، هناك محطات كبيرة الآن لتخزين الفواكه والخضر لتباع بثمن مرتفع في وقت خارج وقتها. فالناس الآن يستهلكون عنب. الآن العنب موجود في السوق، ليس هناك عنب، العنب ينعش، العنب هو شهر 7 و8، شهر 9 نقبله. لكن هذه الأشياء، لاحظوا أننا الآن في فصل الشتاء، وأن الناس الآن لديهم كحة وأنف يسيل ورعشة وارتفاع حرارة، وربما ألم الرأس وأشياء هذه، أنفلونزا وزوكام، نزلة برد، ويستهلكون بسكويت ويشربون مشروبات غازية ويتناولون بطاطس مقلية في الزيت وفاست فود وجانك فود وحلويات وكعكات وهذه الأشياء. هذا ليس فصل بيتزا، هذا فصل حساء الفول وحساء الحمص، فصل فيه أشياء تسخن الجسم. فهذه الخضر التي تخرج في فصل الشتاء، إذا أراد الإنسان أن يحترم الناموس الكوني
ويكون هناك ميزان، لا يمكن أن تكون أمراض. طبعا هناك ابتلاء من الله سبحانه وتعالى، لكن إذا يعني احترمنا الناموس الكوني فالله سبحانه وتعالى كرمنا وسخر لنا كل شيء وفضلنا. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. هنا مفعول مطلق، يعني مفعول مطلق يعني قوة الفعل. لما أقول ضربته فممكن يكون أي ضرب خفيف، لكن لما أقول ضربته ضربا مفعول مطلق فيعني ضرب يعني قوي يعني عنيف. يعني والله يعني فضلنا تفضيلا، يعني أحسن تفضيل، فضلنا على كثير ممن خلق وسخر لنا كل شيء. لكن هذا الإنسان يفسد في الأرض كما يقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. بما كسبت أيدي الناس، بما كسبت أيدي الناس، تغيير الوراثي وهذه الأشياء التي يعمل الإنسان الآن بيده، يعني ليذيقهم بعض الذي عملوا، يعني نجني ثمار هذا الفساد ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. يعني سنرجع أم لا نرجع؟ لا أظن، يعني الآن يعني هذه طبقة الأوزون يعني والغازات الآن التي يعني تحجب حتى هذه يعني الأشياء التي تأتي من الشمس وانخفاض في الفيتامين دي وأشياء كارثية. فيعني هذا الميزان هو الذي يجب أن ينتبه له الناس، وعلى الأقل أن ينتبه المسلمون لهذه الأشياء، وأن نستفيد من كتاب الله سبحانه وتعالى، أن نستفيد من هذا الكتاب الله سبحانه. هذا ليس كتبه شخص، هذا من عند الخالق، من عند القوي العزيز الذي خلقك فسواك فعدلك، هو الذي بعث لنا هذا الكتاب وهذا القرآن. فهذه الخضر التي توجد الآن في فصل الشتاء هل يستهلكها الناس؟ فالناس يعيشون ببطاطس وطماطم طول السنة، هل يستهلكون الناس هذه الأشياء؟ لا. حتى البصل الآن يخزنونه في التبن ويجعلون له أشياء هكذا لكي يبيعونه الآن يجب أن يستهلك الناس بصل بالأوراق خضراء، لأن البصل يزرع يعني لما في شهر أكتوبر هذه البصل، رؤوس البصل توضع في الأرض وتروى بالماء ثم تنبت وتستهلك أوراق البصل، لأن قوة أوراق البصل يعني هي تفوق بأضعاف مضاعفة قوة رؤوس البصل بتركيز هذه الفلافونويدات. هذه الخضر التي لديها مذاق لاذع أو مذاق مر شيئا ما، لما تمضغها تخرج رائحتها من أنفك، فهذه فيها مركبات كبريتية، هذه فيها مركبات كبريتية ويعني فيها ايزوتيوسيانات هذه، وفيها كذلك فلافونويدات قوية، فهي ترفع المناعة لأن الآن المناعة تكون منخفضة. وهذه الخضر هي أقوى من الخضر الربيعية والصيفية والخريفية، أقوى منها بكثير. لماذا؟ لأن هي الخضر التي لديها مذاق لاذع وتستهلك في فصل البرد. هل الناس يستهلكون الآن بصل طري، بصل يعني بأوراق خضراء؟ غير موجود في السوق، ربما لا نجده. ليس البصل الصغير، فهي رؤوس البصل تزرع في الأرض وتخرج أوراق. يعني في المغرب كان الناس يعرفونها، نسميها الخضارية. هذه هي البصلة الخضارية في المغرب، وليس البصلة بالأوراق اللي تكون في شهر 4 و5. هذه الخضارية تكون الآن هي رؤوس البصل لما تنبت. وممكن الناس يعني يستنبتون رؤوس البصل، ممكن، لكن السنة المقبلة وليس هذه السنة. فيعني هذه الآن يستهلكون الآن بصل أخضر، هذه أوراق، لا أظن. هل الناس يستهلكون الآن اللفت أصفر واللفت أبيض ولفت مر؟ هل الناس يستهلكون الآن هذا الأرضي الشوكي، هذا الخرشوف؟ هل الناس يستهلكون القرنبيط والكرنب والملفوف؟ هذه الخضر كذلك، يعني الجزر كذلك يستهلك الآن، السكوم هذا الأسبراغوس كذلك يستهلك الآن. ثم هذه السنة الأمطار تأخرت شيئا ما، لأن الخبيزة والحميضة والسلق لا زال إن شاء الله، لكن في بعض المناطق ربما تكون يعني الآن جاهزة، لأن السلق هو أول ما يظهر، ثم الحميضة ثم الخبيزة. إنما كذلك هذه القراص أو الحريقة في المغرب نسميها الحريقة. القراص يكون في شهر 1 آخر شهر 1 بداية شهر 2، لكن يكون في شهر 2 آخر شهر 2 يكون القراص جيد. فهل الناس الآن يشربون الشيبة، هذه الشويلة، يعني في إخواننا في الجزائر تسمى شجرة مريم، في شرق الجزائر، في غرب الجزائر تسمى الشيبة، يعني نفس التسمية. هل الناس يشربون هذه؟ عموما ممكن، يعني أنا أعطيت الاسم بالفرنسية لابسانت وبالأنجليزي الورموود، ممكن تدخلوا على جوجل يعني وتشاهدون، هي
هي يعني عندها لون فضي ونبات جميل جدا ورائحة زكية. هذه الشيبة. هل الناس يشربون الشيبة الآن؟ فالله سبحانه وتعالى خلق هذه النبتة لتساعدنا على البرد وعلى الأنفلونزا وعلى الأوبئة وعلى الفيروسات وعلى الزكام وعلى الأشياء التي نصاب بها في فصل الشتاء. الناس الآن لديهم أعراض عادية، لكن بكثرة الخوف والهلع من هذا الوباء فالآن كلهم يفكرون تحليلات الدم. ثم ما تفيدك تحليلات الدم إذا قمت ما تفيدك تحليلات الدم؟ والله ما تفيدك يعني شيء. الأشياء التي تفيدك هي يعني كان عندك بوزيتيف ولا نيجاتيف، على الأقل أن تكون بصحة جيدة. وأن هذه الأشياء هي التي إن شاء الله ستنفعك. لماذا؟ لأن هذه الخضر تحتوي على مكونات ترفع المناعة ثم تطهر هذا الجهاز التنفسي العلوي، لأن فيها مكونات الكبريت السلفيدات، والسلفيدات هي التي تخرج من الأنف لما تمضغ هذه الخضر طازجة، وممكن تستهلك طازجة. ممكن يستهلك اللفت وأوراق اللفت. يعني لدينا مناطق الجنوب، هذه منطقة سوس، يعني هذه تسمى أفرس استشلحت أفرس، يعني هذه أوراق اللفت. وكان الناس يستهلكون أوراق اللفت أكثر ما يستهلكون اللفت هو نفسه، لأن أوراق اللفت هي اللي فيها هذه المكونات القوية. هذه الخضر خلقها الله الآن. يعني لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى عن ميزان، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه، نعم، وما ننزله إلا بقدر معلوم، يعني هذا القدر المعلوم. وحتى الله سبحانه وتعالى تكلم عن الماء، وما أنتم له بخازنين، لأن الماء داخل الجسم لا يخزن في الأعضاء. يعني في القلب لا يخزن ماء، والكلية لا تخزن ماء، والكبد لا يخزن ماء. وكذلك هل نقدر على تخزين الماء في الطبيعة؟ لا أظن، لأن الماء يعني غور يذهب يمشي. والأشياء الناس ينتبهون لهذه الأشياء. الكرفس يستهلك الآن، لا يستهلك في فصل الصيف. الكرفس يضر في فصل الصيف. الكرفس هذا في المغرب يسمى كرفس. الكرفس يستهلك الآن، ويعني في أوروبا إخواننا في أوروبا سيجدون هذو رؤوس الكرفس، هو كخضرة. يعني رؤوس الكرفس هذه في فرنسا موجودة. يعني لما كنا في فرنسا تسمى بالفرنسية لي كور دو سيليري، لي كور دو سيليري. هذه ما يعني الناس كخضرة. فهذه الأسباراغوس الآن، هذا السكوم الهاليون، نبات الهاليون هزوي، وكذلك هذه القرنبيط والكرنب والملفوف واللفت بجميع أنواعه، والجزر كذلك. الجزر كذلك لأن هذا الجزر فيه مواد تسخن الجسم. الجزر لا يستهلك في فصل الصيف، اللفت لا يستهلك في فصل الصيف. هكذا يعني مع الأسف الشديد الآن الناس يجدون عنب مخزن تحت البرودة ويشترونه من الأسواق. فإذا احترم الناس النواميس الكونية لا يصابون بأمراض. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق الجسم وخلق له أشياء تمشي مع الماء. يعني صانع يصنع سيارة فهو يعلم المحرك هل يعمل بالكهرباء أم يعمل بالديازيل أم يعلم بالغازوايل ولا الغازولاين ولا شيء، يعني نوع هذه المحروقات التي يعمل بها. فالله سبحانه وتعالى خلق الجسم وخلق له الأشياء التي يعيش عليها ويعيش بها. ولا يتفضل أحد بيقول بأننا الآن العلوم وصلت وبدأنا نستهلك الخضر طول السنة والفواكه طول السنة لأننا هذا كذب، هذا خطأ يجب أن يصلح. أن نعتني بالأرض نعم، أن نزرع الخضر في كل موسم نعم. لماذا؟ لأن هذا هو التنويع. ولذلك قلت ناموس كوني، قانون كوني، أنك تنوع بدون أن تتعب. فالله نوع أن تتبع الناموس الكوني فقط. هناك خضر ستخرج في فصل الربيع وكذلك بقول خضراء أوراق خضراء، وهناك خضر ستخرج في فصل الصيف وكذلك بعض البقول الخضراء. يعني مثل هذه الرجلة تكون في فصل الصيف، الرجلة لا تستهلك الآن. ثم هناك أشياء تكون في فصل الخريف كذلك، يعني سيكون صفرجل وستكون بطاطا حلوة سيكون قلقاس، يعني سيكون يعني البصل لا زال يستهلك، هذه رؤوس البصل لا زالت تستهلك في فصل الخريف، في بداية فصل الخريف. الآن جميع الخضر هذه يجب أن يستفيد منها الناس، حتى الذين لديهم أمراض مثل السرطان وأمراض مناعية ذاتية، أن يستفيدوا من هذه الخضر الآن. هي الخضر القوية وهي الخضر التي يعني ترفع المناعة. وحتى الذين يريدون أن يعملوا ديتوكس، يعني هذه طرح السموم، أن يتناولوا هذه الخضر الطازجة، أن تغسل جيد، لأن هناك طفيليات في التربة وربما تسقى بمياه عادمة، فانتبهوا جيدا. لا بأس يعني قطرة جافيل وليس ملعقة جافيل، قطرة وقطرتين ماء جافيل تغسل به هذه الخضر، وكذلك هذه الأوراق التي تستهلك مثل هذه السلطات مثل الخس مثل هذه الأشياء
ثم يعني الناس يشترون خيار الآن هذا ليس فصل خيار، سبحان الله، الناس يستهلكون بطاطس، هذا ليس فصل الطماطم الآن، ولا فلفل ولا باذنجان، هذا ليس فصل الباذنجان والفلفل. يعني الفلفل حار مجفف، نعم يجففه الناس فصل الصيف ويستهلك الآن، نعم جيد، جميع الأشياء التي تجفف تستهلك الآن. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى حفظها. فهذه الحبوب لا تنتن، لا يصيبها فساد، بقوليات الحبوب، التوابل، البذرات، وهذه الأشياء، لأن الله سبحانه وتعالى حفظها من هذا الفساد، لأنه نزع منها الماء. يعني لما نزيل الماء فالحياة تتوقف، حياة الجراثيم التي تفسد هذه الأشياء. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. فلما نسحب الماء من المادة، يعني مثل الحليب مثلا، لما نجفف الحليب فبودرة الحليب يعني لا تتخمر ولا تفسد ولو بقيت سنة وسنتين وثلاثة وأربعة. لماذا؟ لأن سحبنا الماء. لما نجفف اللحوم، قديد مثلا، اللحم القديد، فنسحب الماء، ثم هذا القديد لا يفسد، يبقى هكذا يعني 3 سنوات و4 و5 و6 و7. ثم السمن ليس فيه ماء، ولذلك لا يصيبه فساد. الأشياء الجافة والأشياء ليس فيها ماء فالله سبحانه وتعالى حفظها هو بنفسه. يعني وما علينا إلا أن نتبع هذه النواميس الكونية. أشياء تدخر تخزن، يعني مثل البذور، مثل البقوليات، مثل الحبوب، نعم تخزن وتستهلك الآن. لكن الخضر والفواكه الآن ليس هناك فواكه الآن، ليس الآن هذا فصل الشتاء، فيه برتقال والليمون حامض، هذا الليمون حامض، فيه برتقال وليمون فقط، ولوز وجوز طبعا وتمر وتين، الأشياء الجافة هذه تستهلك الآن. ساك اللوز والجوز والتين والتمر والزبيب الآن يستهلك، كذلك البرتقال. لماذا؟ لأن البرتقال فيه فيتامين سي، وهذا الفيتامين سي مع فلافونويد، الليمونين وفلافونويدات كذلك في الليمون تسخن، وفيه بيكتينات، وهذه البيكتينات تساعد بكتيريا الصديقة. استهلاك الليمون وليس عصير الليمون، عصير البرتقال، استهلاك البرتقال وليس عصير البرتقال، لأن لما تستهلك برتقال تستهلك ألياف غذائية، وهذه الألياف كذلك فيها هذه الفلافونويدات. فهذا الميزان من كل شيء موزون، فهو الميزان الوقتي. وحاول الناس يحاولون أن لا يستهلكوا الأشياء خارج وقتها، والأشياء التي تكون في وقتها أن يستفيدوا منها، أن يستهلكوها ويستهلكوها بقوة. وهذه لائحة الآن، يعني لائحة طويلة. والأشياء كذلك التي ستخرج، انتبهوا الأشياء التي ستخرج هناك، يعني بقول، هذه البقول الخضراء، يعني بقلة الحميضة وبقلة القراص هذه الحرقة، وبقلة السلق، وبقلة حتى الخردل البري، هذا البحمو ليس الآن، البحمو سيكون بعد الليالي، يعني آخر شهر 2 وبداية شهر 3 يكون هذا الخردل البري. لكن الآن هذه الأشياء التي تظهر هي الأولى، فالسلق هو أول ما يظهر، تتبعه الحميضة، ثم أشياء أخرى ستظهر، العسلوج هذا، يعني هذه القرنينة ستظهر كذلك من بعد. وأن يستفيد الناس منها، لأن الله خلق هذه الأشياء الآن لأن هناك أمراض، وهذه الخضر هي التي يعني تسخن الجسم، وهي التي تساعد الناس وتنفع الناس في هذا الفصل البارد، وهو شيء مهم جدا. فالذين الآن يستهلكون بيتزا وخبز أبيض مع همبرجر مع مشروبات غازية مع فاست فود مع جانك فود مع حلويات مع كعكات مع بسكويت مع أشياء الآن، ويعني ونحن في فصل الزكام وفصل الأنفلونزا ومع هذا الوباء، ويعني وأنف يسيل ورعشة وأعراض الناس الآن بدأت تظهر عليهم من جراء هذه الأشياء التي أنتم تعلمونها. بدأ الناس يحسون بأعراض يعني لا يعلمون ما هي، ألم ووخز وتراجع في قوة الجسم وعياء وإرهاق، هذه آلام الرأس الحادة الآن. الناس يحسون بآلام الرأس الحادة، والناس الآن لا يقدرون على التركيز، والناس الآن لا يقدرون على العمل 6 ساعات و7 ساعات في اليوم، لا يقدرون على العمل بجهد 6 ساعات و7 ساعات. من قبل كان الناس يعملون أكثر، كان الناس يعملون 10 ساعات و12 ساعة. الآن الناس لا يقدرون على 2 و3 ساعات من العمل بجهد. قوة الإنسان يعني ليس بدأت، هي كانت في تراجع، لكن الآن يعني تراجع سريع جدا في قوة الإنسان، يعني جسم الإنسان الآن ينهار، ثم المناعة كذلك تنخفض. فهذه الأشياء أن يستفيد منها الناس. وتكلمنا عن المناعة يعني والناس لا يريدون يعني هذه الأشياء، فيريدون شيء يبلعونه ويرفع المناعة، لا يوجد. أنتم تؤمنون بالسحرية، شيء سحري، يعني أنا أشرب غازي وأكل مقليات وحلويات وفاست فود وأفعل ما أشاء، ثم أريد شيء يعني مكمل غذائي أبلعه وأرفع المناعة. هذا طرح خاطئ، فيجب أن ينتبه الناس، ولا زلنا ننبه، لا زلنا نحذر وننبه.
يعني أصبحنا نعيش يعني في عهد جديد، عهد الأوبئة وعهد الآن. إذا الإنسان لا يقدر على العيش بدون مناعة، ليس هناك حياة بدون مناعة. والمناعة الآن هي التشالنج، هذا التشالنج الدولي الآن هو حول المناعة، وهذه المناعة الآن فهي تتخرب. الناس يتكلمون رفع المناعة وسأعمل هذا وهذا وهذا رفع المناعة. ليس هناك شيء يرفع المناعة إلا النظام الغذائي الطبيعي فقط، الحالة النفسية والريادة والأشياء التي تكلمنا عنها. وهذه الأشياء فالناس يجهلون أهميتها وقوتها، الناس يجهلون أهمية هذه الخضر وقوة هذه الخضر الآن في هذا الوقت. لكن مع الأسف الشديد إذا هذه الخضر لا يتناولها الناس مع مقليات وحلويات ومع مشروبات غازية ثم يقول أنني تناولت لفت. وهناك من لا زال يسخر من اللفت، واللفت في عقول الناس خضرة متدنية ومتخلفة، وخضرة الناس الذين لا يفهمون شيئا. فاللفت هو أقوى الخضر. كل الناس يتكلمون عن بروكولي. لماذا؟ لأن الفضائيات تتكلم عن بروكولي، لأن هناك أمريكي أو أوروبي يتكلم عن البروكولي. يعني سبحان الله، يعني والله غريب. يعني كل الناس الآن النساء تبحث عن البروكولي يعني، لكن اللفت لا يبحث عنه الناس. لكن اللفت الآن في هذا الفصل هو أحسن من البروكولي بكثير، أحسن من البروكولي بكثير. والناس لا يحتاجون مكملات. فلماذا الآن يعني هذه الدعاية والإشهار التي كانت للمواد الغذائية المصنعة المعلبة تحولت إلى الدعاية والإشهار بقوة وبعنف للمكملات الغذائية؟ هي اسمها مكملات، تكمل النقصان الحاصل في النظام الغذائي. الذين لا يطبخون ويتناولون فاست فود وجانك فود فهؤلاء نظامهم ناقص، تنقصه أشياء. هؤلاء يتناولون بعض المكملات وهي تسمى مكملات غذائية، فهي تملأ هذا الفراغ، يعني فهي تصحح هذا النقصان اللي عندك في نظامك، وليست علاجية. أنا اشتريت سبيرولينا وسأتعالج بها، ما هذا الكذب، ما هذا التضليل. أنا اشتريت هذا الفطر الريشي، أنا اشتريت كذا، أنا سأتعالج. هذه مكملات تكمل يعني ما نقص من نظامك الغذائي. إذا كنت تطبخ في منزلك وتشتري أشياء من السوق فلا تحتاج مكملات، ولا يكذبون عليك، لأن هذه طرق تسويقية، ماركتين، طرق وأحسن شيء في الماركتين هو الكذب. يكذبون على مريض يقولون له أنك ستتعالج، وهذه أشياء احذروها كذلك. ويعني ربما إن شاء الله سيكون لايف، سيكون مباشر حول هذه الأشياء، لأن هذه الدعاية والإشهار تحولت من المواد الغذائية إلى المكملات. يعني الناس لا يقدرون على المكملات ولا يحتاجونها، لا يقدرون عليها، ثمن غالي ولا يحتاجونها أصلا إذا كانوا يطبخون في منازلهم، لأن هذه المكملات ليست علاج، هي مكملات، الأشياء التي نقصتك في نظامك فتتناولها فقط. يعني ولا يكذب عليك ولا يضللونك ولا ينصبون عليك، يعني فانتبهوا جيدا. ويعني هذه الأشياء لا يمكن أن نخرج عن الأشياء التي رسمها الله سبحانه وتعالى، وهو الذي خلقنا في هذا الكون. لا يمكن يعني أن نعلم أكثر من الله أو نعرف أحسن من الله سبحانه وتعالى. فهو الذي خلقنا، هو الذي خلق هذه الأشياء وخلق نواميس كونية وميزان في الكون. خلق هذه الخضر وهذه البقول الخضراء وهذه الأشياء التي نستهلكها الآن لأنها تنفعنا. فإذا اتبعنا الناموس الكوني نعيش بسلام. إذا خالفنا القانون الذي وضعه الله سبحانه وتعالى نصاب بأمراض، أو إذا كانت هناك أمراض فيعني يعني ستنال منا، ستقضي علينا. إذا كان هناك وباء سيقضي علينا. لماذا؟ لأن فقط مطلوب منا أن نحترم القانون الكوني، أن نحترم هذا الناموس الكوني. هذا اللي مطلوب منا، أن الله سبحانه وتعالى وضع كل شيء. لكن الناس يخرجون عن هذا الناموس الكوني ثم في الأخير يبحثون عن حل. وانت خرجت عن الناموس الكوني وتبحث عن حل، لا يوجد هذا الحل، لا يوجد. وهذا هو المشكل. لماذا؟ لأن هناك طرف يريد أن يخرج الناس عن هذا الناموس الكوني لتظهر هناك كوارث وأمراض، لأنه مستفيد من هذه الأشياء. أن تفهموا حان الوقت كي أن يفهم، حان الوقت كي يفهم الناس، لأننا كنا نعيش خطأ، كنا نعيش غلط، حياتنا كلها عشناها خطأ 40 سنة اللي مضت. حان الوقت كي نصحح هذه الأخطاء، وحان الوقت كي لا يسقط الناس يعني في هذا الغلط وهذه المغالطات باسم العلم. طبعا تحية طيبة لكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.